التجي إليه وفي كل ضيق وتعبي اتكل عليه. يا قاضي الأرامل يا أبو الأيتام، يا قاضي الأرامل يا أبو الأيتام، حلال المشاكل صانع السلام، حلال المشاكل صانع السلام. مين أحن منك التجي إليه وفي كل ضيق وتعبي اتكل عليه. يا صاحب الحنان يا ملجأ نفسي، أنت هو الضمان في وسط غربتي، أحتاج إليك، أحتاج إليك، أحتاج منك قوة لترفعني. أنت وحدك، أنت وحدك، أنت تعين ضعفي وترحمني. يا سيدي إني أريد العمق فيك، فارويني وحيني إني أريد نور حبك يسطع في داخلي. يا صاحب الحنان صرختي إلي، إني إليك راجع، راجع إلي، راجع لحضنك، أنا راجع لدربك، أنا راجع لنورك يا صاحب الحنان. سامحنا يا فادينا، باركنا يا يسوع، عيوننا بتترجاك مليانة بالدموع. أنت إلهنا الحي، أنت القريب جاي، هتيجي وتعزينا وتمسح الدموع. تغاضى عن خطايانا، عظم لطفك ويانا، وضع يدك علينا، وبارك الجموع.
شغل يمينك تعمل معجزات. انت عارف ظروفي قبل انا مشكيها، مهما كانت صعبة تقدر عليها. وادي البحر